راح ارقم. رقم الصاد. دالو قصدي. عبالي. لا صياد شطريه ما تخوف، مو مطلق. ايش قد الشروط؟ 3. ليش رقمتين؟ يعني شروط وخطوات. شروط 4. اختار اسكت الخيار صح. واليسار. تقابل اليسار. 2 x يساوي 2 x. التعويض بها، ايش قد الفاصل؟ 3. 6. ترى هذا التمرين مراجعه. 2 في 3. 6. limit ايش الساعة؟ 3. 3. 3. 3. يمين limit يسار. ايش الساعة؟ 3. 3 يسار. أين اليمين؟ تقابل الأكبر. تقابل اليسار. جواب 6. شو تسميهن؟ limit وين؟ معدل. اليسار 6. 6. يصير 6؟ لا. شو يساوي من؟ خيرتوه. الأمور زينة ولا مو زينة؟ زينة. L1 تساوي خيرتوه. يعني الغاية موجودة. شو هي الغاية؟ موجودة. نجي هنا الدالة، الشرط الثالث مو حل، مساواة الأول بالثاني، الأول شو اسمه؟ F. 3. يساوي الثاني شو اسمه؟ limit. X. 3. 3. يساوي 6. لا مستمر. كلهم طلعوا ايش قد؟ 6. كلهم ستات. لا مستمر. لا مستمر عندك يساوي 3. عندما X 3. فيمكن إجراء التكامل. ليش ما تسوي خط بياض؟ ليش ما تعاون ابوي؟ انا منين لمنين؟ من 1. 1 4. من لك هذا التاريخ؟ نطلع بيه السؤال. مراجعة. يا الله يا الله. مراجعة. ايش حصلت؟ 3. ايش راح يصير؟ 1 3. بعد؟ 1 4. اعوج. اللي يجي بعد كلمة جد يصير قبل يساوي. جد تكامل، جد تكامل. تكامل 1 4. 1 4. X. D X. كم تكامل عندي؟ من 1 3 ل 1 من 3 4. طعم خط اعلام. لا تضيفون بالمناسبة. 1 فاصل فاصل 4. هنا اليسار هنا اليمين. وين اليسار؟ هاي 6. 6. شو اكتب هنا؟ 6 D X. 6 D X. 2 X D X. 2 X D X. ما لك علاقة قبل يساوي. شغلك بعد يساوي. شنو تكامل 6؟ 6 X. اي بعد وقت ما نعرف. شنو تكامل 2 X؟ 2 X تربيع 2 X. من 3 الى 4. هي مجال عوض؟ لا نصف. لحظات وطلعت من البيت. يوم خلصت المواضيع الشطريه والمطلقه واللي قبلها شنو؟ تمام. لا ان شاء الله راح تكون الاثنين. خلاص كفهم كفوا على شوف. هال 10,000 هال 10,000 طويل. مو؟ نفسك دورة دور ثاني وجيت تخرج من خلاص ايش قد هذا العدد؟ 3. تبي 3. 16. لا هذا تكثيف المحاضرات ما ينفع عليك، لانه التكامل جاي ناخذها مو متطابقات جديدة. كل الامور هي عبارة عن تكامل وعدد. المساحة والحجوم والفيزيائيه كلها تكامل وعدد. تكامل محدد. بس المطلقة تكامل محدد، الشطريه تكامل محدد. اي طلعت. المساحة تكامل محدد، بس الخامس تكامل ومشتقه. يعني ناخذ تكثيف مو معناها اشياء جديدة. على العموم 6 في 3 18، لو 6 في 1 6. 4 تربيع 16. 16. 3 تربيع 9. 18 ناقص 6 سلام الله. 12. 16 ناقص 9 سلام. 17. جواب 19. 17.